اهلا بيكم مره تانية. من كام يوم وتحديدا في 11 يوليو سنه 2022 كانت اول صور بتنشرها وكاله ناسا، واللي تقدر تقول انها اوضح واعمق صوره للكون البعيد، واللي كانت جايه من التلسكوب جيمس ويب، واللي وكاله ناسا اطلقته على متن الصاروخ إيرين 5 في 25 ديسمبر 2021. طبعا كان في احتفاء في العالم كله بالصور دي، واللي كانت واضحه ومبهره وبتظهر تفاصيل بتتشاف لاول مره. في الوقت ده وكاله ناسا ما توقفتش عن نشر الصور اللي بيبعتها التلسكوب جيمس ويب، وعشان احنا عاده بنهتم بالاشخاص اكتر من الاشياء نزل لي يا ابني بالكينج. وعشان انا عارف ان في بدل الواحد 1000 هيتكلموا عن التلسكوب ده وعظمته، تعال احكي لكم مين هو جيمس ويب ودوره في رحله ابولو اللي وصلت اول انسان لسطح القمر، وايه علاقته بالشواذ، وليه كانوا رافضين ان اسمه يتكتب على التلسكوب ده. وقبل ما نبدا الحكايه ادعمونا بلايك واشتركوا في القناه لو مش مشتركين عشان تشوفوا كل حلقاتنا الجديده. يلا على الانترو. تبدأ الحكاية في 7 أكتوبر سنة 1906 لما الست سارة إدوين صرخت بأعلى صوت في وش الأستاذ جون فريدريك وقالت له: الحق يا جون أنا بولد. وهوب بيشرف الأستاذ جيمس، واللي كان المولود الثاني لجون وسارة، واللي هيشرف بعده 3 إخوات كمان عشان يكون مجموعهم 5 والأب والأم. الأستاذ جون كان مدرس ومن المؤمنين بالتعليم، عشان كده التحق أبنائه كلهم بالجامعة بما فيهم جيمس ويب، الأمر اللي كان نادر وقتها حتى في أمريكا نفسها. بس عشان الظروف مش اللي هي والعين بصيرة والإيد قصيرة، سنة 1924 جيمس يقرر يوقف دراسته في الجامعة ويشتغل سكرتير لشركة إنشاءات، وبعدها بسنة وتحديدا سنة 1925 يرجع تاني لنورث كارولاينا ويكمل دراسته، وفي سنة 1928 ياخد درجة البكالوريوس في التربية، سنة واحدة ويرجع للجامعة اللي اتخرج منها عشان يكون سكرتير مكتب البحوث التربوية في كلية التربية بنورث كارولاينا، وبعدها يشتغل في مكتب محاماة على قد الحال كده. وعشان الجيش علينا حق، سنة 1930 جيمس يدخل الجيش وتحديدا قوات المشاة البحرية، وبعدها يتعلم الطيران في محطة بنساكولا البحرية الجوية في فلوريدا، ويحصل على رتبة ملازم تاني طيار بحري ويقضي سنة في الخدمة. ما خلاص يا عم جيمس، ده انت مجند جدا. ولانه كان شخص متعدد القدرات في الوقت اللي كان لسه فيه ضمن قوات الاحتياط الجوية، رجع سنة 1932 على واشنطن عشان يكون سكرتير لعضو الكونجرس ادوارد دبليو، وقرر يدرس القانون بالليل في جامعة جورج واشنطن وهو شغال سكرتير لعضو الكونجرس ووجوده ضمن قوات الاحتياط لحد ما اتخرج سنة 1936. وفي الوقت ده كان شغال في مكتب محاماة مملوك لحاكم ولاية نورث كارولاينا أوليفر ماكس جاردنر، واللي كان مستشار لغرفة التجارة الأمريكية، واللي كانت بتملك وبتدير مجموعة من شركات تشغيل وتصنيع الطيارات، الامر اللي خلى جيمس يكون قريب من صناعة الطيارات واسرارها، مع ان كل دراسته ما كانش ليها علاقة لا بالعلوم ولا بالهندسة. سنة 1936 ولله الحمد عم جيمس كان اتخرج من كلية الحقوق، وده أمر لو تعلمون عظيم اسألوا نجرب، ويتقبل في نقابة المحامين في كولومبيا ويطير على نيويورك عشان يكون مساعد لمدير شؤون الموظفين في شركة سبيريجيروسكوب. الراجل كان بتاع HR، مش عايزين نتكلم عنه. سبيريجيروسكوب في الوقت ده كانت بتشتغل في كل حاجة ليها علاقة بالطيارات، وهي كلها 5 سنين، وجيمس ويب بقى نائب رئيس الشركة ويزود عدد الموظفين من 800 موظف ل 33,000 موظف. وعلى الرغم ان جيمس ويب ما كانش له اي علاقه بالطيران سواء من الناحيه العلميه او الهندسيه، بس كان دايما شغال بالقرب من المهندسين والعلماء والفنيين عشان ينتجوا المعدات العسكريه اللي استخدمها الجيش الامريكي في الحرب العالميه الثانيه، بعد ما الشركه بقت المورد الرئيسي لانظمه الملاحه والرادارات على المشي كده. وبعد ما بقى ضابط طيار واستاذ في التربيه وخريج حقوق ومحامي وقرب يوصل لليفل الوحش في الكارير باث، حس انه محتاج يتجوز سيك. وفعلا سنه 1938 يتجوز ربة الصون والعفاف باتسي ايكن دوجلاس. في سنة 1943 الحرب العالمية كانت شغالة الله ينور والكوكب كله بيضرب في بعض، ولأن جيمس ويب كان لازال عسكري وضمن قوات الاحتياط وعشان خدمة الوطن شرف، قدم طلب عشان يرجع تاني للخدمة الفعلية في الجيش، بس طلبه ده اتأجل عشان دوره في شركة سبيريجيروسكوب وأهميتها ساعتها في المجهود الحربي. وفي سنة 1944 يرجع تاني للخدمة العسكرية الفعلية. وعلى نهاية الحرب العالمية الثانية سنة 1945 كان بقى قائد مجموعة
التحذير الجوية البحرية، ودي المجموعة اللي كانت مهمتها تستخدم الرادارات الليلية. وبعد ما الحرب العالمية راحت لحال سبيلها، وتحديدا سنة 1946، وجاردنر اللي كان جيمس ويب اشتغل معاه في مكتب المحاماة ربنا كرمه من وسع وبقى وكيل وزارة الخزانة الأمريكية، واشتغل ويب معاه مساعد ليه. وبتوصية حلوة كده من جاردنر للرئيس الأمريكي هاري ترومان، خلت الرئيس ساعتها يعينه مدير مكتب الميزانية في الحكومة الأمريكية، وبقى مشرف على إعداد الميزانية الفيدرالية الأمريكية، وكمان مستشار الرئيس. ولع يا عم جيمس والله. وعلى الرغم ان الواسطة لعبت دورها عشان ياخد المنصب ده، فعلا جيمس ويب قدر يثبت نفسه، ومكتب الميزانية قدر تحت قيادته يبسط أنظمة الرقابة الإحصائية الفيدرالية، وساعد في إنشاء مؤسسة العلوم الوطنية، وكمان يحدث الإجراءات المحاسبية. ولما الرئيس ترومان شاف الشغل الممتاز ده، عينه وكيل لوزارة الخارجية. وفي الفترة من 1950 لحد 52 كان في حدث مهم هيظهر أثره سنة 2002، وهو دور جيمس ويب في الحملة المشهورة بالذعر الإرجواني أو لافندر سكير. بس اللي ايه هو لا مؤاخذه اللافندر سكير ده؟ دي كانت الحمله الرافضه للمثليه الجنسيه، واللي كانت بتعتبر اصحاب الميول الشاذه خطر على الامن القومي وداعمين للشيوعيه، وعشان كده صدرت الاوامر عشان يطهروا المصالح الحكوميه منهم، ومنها طبعا ايه؟ وزاره الخارجيه، واللي جيمس كان مسؤول عنها. وفي خلال سنتين صرح مئات من الشواذ من وزاره الخارجيه. وعشان احنا لو في طابونه عيش رئيس الخبازين لما بيمشي بيجي رئيس جديد بخبازين، فكان طبيعي ان لما الديمقراطيين واللي منهم جيمس ويب يخرجوا من البيت الابيض سنه 1952 يخرج معاهم كل رجالته. وخرج جيمس ويب من الحكومه واتنقل لاوكلاهوما عشان يكون رئيس لشركه ريبابليك سبلاي كومباني، وده كان في الفتره من سنه 53 لحد 58. وفي الوقت ده بقى واحد من اهم الاسماء في صناعه البترول. وفي الخمسينات اهتم جيمس ويب بالخدمة العامة بجانب شغله في مجال البترول، وبقى مدير معهد اوك ريدج للدراسات النووية، وعضو في لجان استشارية في جامعات زي جورج واشنطن وهارفارد وجامعة ولاية اوكلاهوما ومعهد ماساتشوستس ومعهد ماساتشوستس للتكنولوجيا. سقفه والنبي عشان نطقت الاسم صح. وعضو في اللجنه التنفيذيه للجنه الامريكيه في الامم المتحده، وعضو في المجلس الاستشاري الوطني للسرطان. من الاخر كده كان فاضل له يخرج مسلسل الكبير 7 ويبقى ابن خالة العالم. بيقول لك ايه بقى؟ كان مخلي تلت وقته للعمل التجاري وتلتين وقته للعمل العام، وده طبعا عشان اليوم عنده 86 ساعه مش زينا 24. سنة 1961 رجع الديمقراطيين مرة تانية للحكم بانتخاب الرئيس كندي رئيس للولايات المتحدة، وهوب بيرجع جيمس ويب تاني لدايرة السلطة. وبطلب من روبرت كير رئيس لجنة الفضاء في مجلس الشيوخ، جيمس يتعين رئيس للإدارة الوطنية للملاحة الجوية والفضاء، واللي بيتم اختصارها بناسا، واللي كان يدوب ما بقالهاش سنتين. واختيار ويب كان بسبب قدراته الإدارية المعروفة، وده عشان يقدروا يسرعوا نمو وكالة ناسا ويواجهوا بيها التقدم السوفيتي في مجال الفضاء، واللي قدر في وقت قليل جدا يحولها لمؤسسة حكومية عندها قبول على المستوى الشعبي وكمان على مستوى الحكومة. وبدأ على طول في تنفيذ مشروع الرئيس كينيدي للرد على التقدم السوفيتي، وده عن طريق ان امريكا تكون اول دولة توصل انسان للقمر، وده في خلال 10 سنين. والمشروع ده اصلا كان نصيحة من وزير الدفاع وجيمس ويب نفسه للرئيس الامريكي، على اساس ان المشروع ده هيكون حديث العالم، وامريكا ساعتها هتاخد اللقطة وتوقف الهيمنة السوفيتية على الفضاء. ومن هنا بدأ التمويل يختلف عشان يوصل تمويل ناسا في السنة ل5 مليار دولار. وبالمناسبة الرقم ده في الخمسينات، الرقم ده اصلا دلوقتي عملاق، ما بالك في الخمسينات. شكلها تلعب يا ابو جيمس. وبدأ جيمس ويب بالفعل ينشئ مركز قيادة ابولو اللي هيكون مسؤول عن اول رحلة تبعت انسان للقمر. بس طبعا الدنيا ما ينفعش تفضل زبادي في الخلاط، وجت سنة 1967 وفي واحدة من بروفات الانطلاق للفضاء يموت 3 رواد، وتتقلب الدنيا على ناسا وعلى جيمس ويب. ويقرر ساعتها مجلس الشيوخ انه يخفض ميزانية ناسا، ومحدش يقول ان انا حسدت الراجل، الكلام ده قبل ما انا اتولد. وويب بدأ يدبدب في الارض ويقول لا ما تخفضوش الميزانية، لو عملتوا كده السوفييت هيسبقونا ويوصلوا القمر. ولما محدش سمع له قرر يستقيل من منصبه كرئيس لوكالة ناسا. صحيح ان في رواية تانية لاستقالة جيمس ويب بتقول ان بصفته من ضمن الحزب الديمقراطي المرتبط بالرئيس جونسون، وبما ان الرئيس مش ناوي يترشح لفترة رئاسية تانية، قرر جيمس يستقيل من منصبه عشان يسمح للرئيس الجديد يختار رئيس لوكالة ناسا زي ما هو يكون حابب. وسواء صحت الرواية الاولى او صحت الرواية التانية، فحتى بعد استقالته الفريق اللي بناه وخطته الممتازة لرحلة القمر فضلت مكملة، وقدروا سنة 1969 يوصلوا اول انسان لسطح القمر.
القمر، وهو المهندس ورائد الفضاء نيل أرمسترونج، واللي قال جملته المشهورة إنها خطوة إنسان صغيرة ولكنها خطوة كبيرة للبشرية. وعلى الرغم إن جيمس ما كانش في منصبه وقتها، بس محدش قدر ينسى فضله في دفع وكالة ناسا بسرعة الصاروخ ومجهوده في تأسيس فريق أبولو، واللي يعتبر السبب الرئيسي في نجاحه. صحيح إن جيمس ويب بقى بعيد عن وكالة ناسا، بس استمر في مجهوداته في الخدمة العامة وألف كتب في الإدارة وتحديدا في الموارد البشرية. هوبا بقى طلع أبو زمل. ومن الكتب دي القوى العاملة الحكومية لمدن الغد، وإدارة عصر الفضاء، والعلاقات الإدارية القيادية، ده غير الأوسمة والجوائز ما تعدش يا جيمي. وأخد درجات علمية فخرية من أكتر من 32 جامعة لحد ما توفى سنة 1992 وكان عمره وقتها 85 سنة. بعد التاريخ الحافل ده، وفي الوقت اللي التلسكوب الأشهر هابل واللي تم إطلاقه سنة 1990 خلاص بيجهز نفسه عشان يطلع معاش ويستريح الشوية اللي فاضلين من أجهزته في مدار عشوائي في الفضاء الخارجي، بدأ العمل على مشروع تلسكوب متطور أكتر واللي معروف بتلسكوب الجيل التالي، وده كان سنة 1996. وفي سنة 2002 تقرر ناسا تطلق اسم جيمس ويب على التلسكوب من الجيل التالي، واللي هيتم إطلاقه بعدها في ديسمبر سنة 2021. أصحاب الميول الشاذة من المنتسبين ظلما للمجتمع العلمي طلبوا من ناسا تغير اسم المشروع، وده عشان كانوا شايفين ان ما ينفعش يطلق اسم جيمس ويب على مشروع كبير زي تلسكوب الجيل التالي، وده بسبب دوره في عمليات التطهير اللي تمت في الحكومة الأمريكية في الخمسينات. وبدأت وكالة ناسا تفتح تحقيق في الواقع، وانتهت إلى ان الادعاء ده أصلا مش حقيقي، وده لأن عمليات التطهير دي استمرت في الحكومة الأمريكية بعد سنة 1952، وده بعد ما جيمس ويب ساب منصبه في وزارة الخارجية. وفي سنة 1953 صدر قرار من رئيس الولايات المتحدة وقتها ايزنهاور برقم 10450، واللي عن طريقه زادت عمليات التطهير في المؤسسات الحكومية من المثليين. وفي الوقت ده جيمس ويب أصلا كان بعيد عن دايرة القرار الحكومي، وبكده استمر المشروع بيشيل اسم جيمس ويب، الاسم الابرز في وكالة ناسا. وفي 11 يوليو سنة 2022 طلعت علينا ناسا بأبعد صور شافتها عين بشرية للكون، والصور دي جاية من التلسكوب جيمس ويب، واللي متوقع انها تغير نظرتنا عن الكون اللي احنا عايشين فيه. ولحد هنا تكون خلصت حكايتنا، ولو شفت ان الحلقة مفيدة ما تنساش اللايك والشير، ولو عايزين تشوفونا تاني اشتركوا في القناة. سلام.